ماذا قلت له؟ ماذا قلت له؟ قلت له أنني غير موافق. قلت له أنني غير موافق. ماذا قلت له؟ ماذا قلت له؟ قلت له أنني غير موافقة. قلت له أنني غير موافقة. ماذا قلتما له؟ ماذا قلتما له؟ قلنا له أننا سنفكر في الأمر. قلنا له أننا سنفكر في الأمر. ماذا قلتم له؟ ماذا قلتم له؟ قلنا له أننا سنفكر في الأمر. قلنا له أننا سنفكر في الأمر. ماذا قلتن له؟ ماذا قلتن له؟ قلنا له أننا موافقات. قلنا له أننا موافقات. ماذا قلت له؟ ماذا قلت له؟ قلت له أنني موافق لكن بشروط. قلت له أنني موافق لكن بشروط. ماذا قلنا له؟ ماذا قلنا له؟ قلنا له أننا موافقون لكن بشروط. قلنا له أننا موافقون لكن بشروط. ماذا قال له؟ ماذا قال له؟ قال له أنه لم يفكر في الموضوع بعد. قال له أنه لم يفكر في الموضوع بعد. ماذا قالت له؟ ماذا قالت له؟ قالت له أنها لم تكن راضية. قالت له أنها لم تكن راضية. ماذا قال له؟ ماذا قال له؟ قال له أنهما لم يقررا بعد. قال له أنهما لم يقررا بعد. ماذا قالتا له؟